تعالى كده هقول لك على حاجه. فكره ان الكاتب يخلق عالم من الروايات وان انا اتعلق بيه هي مش المره الاولى خالص، حصلت معايا مرات كتير، وده لاني بحب ان الكاتب فعلا يخلق عالم فيه شخصيات تحسها من لحم ودم، ليها بعد معين، ليها تاريخ، عارف يوصفها لك كانه انسان حقيقي فعلا وهو اللي كاتب مذكراته. حاجه كده قادره ان هي تخلق ارتباط ما بين القارئ والكاتب. يمكن بالنسبه لي اكتر حد نجح في الموضوع ده هو العبقري احمد خالد توفيق. يعني وانا بقرا ما وراء الطبيعه مثلا كان بيصعب عليا رفعت اسماعيل جدا، وكان بيصعب عليا وحدته. طب اروح ازوره بشويه علاج واقعد معاه طيب ولا اعمل ايه؟ ولا وانا بقرا اسطوره تختلف وكان بيصغر في السن، كان بيصعب عليا جدا، اللي هو انا عايزه البس وانزل دلوقتي ادور عليه، اقعد معاه وهو صغير كده وخايف وقاعد لوحده في البيت، اخد بالي منه. ايه يا جماعه لو سمحت، انا مش مجنونه على فكره، انا عاقله جدا. على الاقل يعني انا مش واحده بتغير على رفعت اسماعيل من ما يجي، زي ناس زي واحده كده انا اعرفها بس مش هقول اسمك، ياه هتعرفي نفسك لوحدك وتكتبي اسمك في الكومنتات. اقول لكم سر، انا لحد دلوقتي بخاف اقرا اخر عدد اللي بيموت فيه رفعت، وده لان انا متاكده ان اللي هعمله في البيت اهلي هيتاكدوا، هم شاكين بس هيتاكدوا ان انا مجنونه، هيطلبوا لي العباسيه وش، هاكد شكوكهم. علشان كده